السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله عنوان الحلقة بتاعتنا إصلاح النفس وإصلاح الكون. إصلاح النفس وإصلاح الكون. دايما إحنا اللي بيراودنا حلم إن إحنا نصلح الكون، وإن إحنا نغير في الكون كله. يمكن الحاجة الوحيدة اللي ما نحاولش نغير فيها هي نفسنا أو أنفسنا. وهبتدي بسؤال، لو سألت أي حد فينا، هبتدي أسأل نفسي، لو سألت أي حد فينا عايز يغير إيه، هتبتدي اللي عايز يغيره. يمكن واحد عايز يبتدي يغير شقة، لو شقته صغيرة عايز يجيب شقة أكبر، ولو عنده شقة عايز يجيب كبيرة يبقى عايز يجيب فيلا، لو عنده فيلا يبقى عايز يجيب قصر. ادي حاجة. ممكن واحد لو ما عندوش وسيلة تنقل يبقى عايز مثلا في الأول يجيب موتوسيكل، وبعد كده يغير ويجيب عربية، ولو عايز عربية يبقى عايز يجيب عربية أكبر أو أحدث، وهكذا. يمكن لو يقعد يبتدي كل واحد فينا بيبتدي يفكر يغير في كل حاجة، في كل حاجة. يمكن لو واحد ماشي في الشارع وحاجة مش عاجباه، يمكن مثلا شكل العواميد مش عاجبه، يبقى عايز يغير شكل عواميد الكهرباء، عايز يغير ترتيبها، عايز مثلا العواميد جاية على الجنب يحطها في النص، لو العواميد لو العواميد زي ما بيقولوا بتطلع لمبة واحدة، لا يبقى عايز يعملها اللي هي العواميد المزدوجة اللي بتطلع لمبتين، أو اللي واحدة يمين واحدة شمال، وهكذا. فتلاقي الواحد عنده دايما أحلام إن هو يغير الكون اللي حواليه، لكن آخر حاجة بيفكر يغيرها هي نفسه. يمكن لو سألت، لو فضلنا على السؤال اللي احنا بنتكلم بدأنا بيه، لو انت عايز تغير ايه او انا عايز اغير ايه، يمكن هيلاقي الحاجة الوحيدة اللي يمكن عايز يغيرها تبقى حاجة في شكله. يمكن لو وزنه زايد شوية يبقى عايز يخفف وزنه، يمكن لو رفيع يبقى عايز شوية يزود في وزنه، ما يبقاش نحيف يعني. يمكن دي الحاجة الوحيدة اللي هيبقى عايز يغيرها. لكن الحقيقة لو فكرة حلم تغيير الكون الحقيقة هو موجود عندنا كلنا وبيجي لنا كلنا. ويمكن ربنا سبحانه وتعالى جعل لنا الحلم موجود عشان يبقى نوع من التنفيس عن ضغوط شديدة جدا، لأن هو أحيانا بيبقى مهرب لحد منا لما الواحد بيتعرض لأزمة أو ضغط شديد قوي، عشان ما يبقاش مضغوط نفسيا ويقدر يتحمل هذه. بتجيله لحظات تخيل أو أحلام يقظة إنه بيغير حاجات كتير قوي أو بيغير الكون من حواليه. والحقيقة ده بقى مهرب كويس قوي ربنا سبحانه وتعالى عامله لنا كتنفيذ. لكن الحقيقة لو التنفيذ ده استمر مع الواحد لفترة طويلة بتقلب لحالة مرضية، بتقلب لحالة مرضية. وعلى فكرة ممكن برضو أي واحد فينا يمكن يقدر يغير الكون بحاجات كتيرة جدا، بس قبل ما يبتدي يغير الكون لازم يبتدي هو يغير في نفسه. والحقيقة دي عملية اللي هي عملية إصلاح النفس. عملية إصلاح النفس دي هي بداية لإصلاح الكون بتاعك، أو لتغيير الكون اللي أنت عايز تغيره. فالحقيقة عملية تغيير النفس، ليه عملية تغيير النفس هي البداية؟ لأن الحقيقة تغيير النفس هو أصعب من تغيير أي حاجة. دي نقطة. النفس البشرية أو الواحد ربنا سبحانه وتعالى خلقه مسؤول هو عن نفسه، مسؤول عن سلوكه، هو مسؤول عن حياته، سوف يحاسب هو عن حياته عما اقترفه، مش عما اقترفه الآخرين. يعني مثلا ما يجيش حد فينا يتصور إنه مسؤول عن حياة الناس. قبل ما تتصور إنك مسؤول عن حياة الناس أو تنظيم حياة الناس أو التنظير أو إعادة بناء حياة أي حد أو شكل أي مجتمع حواليك بالصورة اللي في دماغك، ابتدي أنت بص لنفسك وشوف أنت عملت إيه لنفسك، وقدرت تغير بنفسك فيها إيه، وقدرت تحسن فيها إيه. لو قدرت إن أنت تسيطر على نفسك وتتعامل معاها وتعمل لها عملية إصلاح حقيقي، أي عملية إصلاح لأي حاجة أكبر من كده، لو عايز بعد كده تصلح في أسرتك، لو عايز تصلح في مجتمعك، لو عايز تصلح في العالم كله، لو تعمل إصلاح الكون، ده مقبول. لا، وهيبقى وارد جدا انك تحققه. بس الاول ابتدي ان انت تعمل عمليه اصلاح في نفسك، او ان انت تحسن من نفسك او تحسن سلوكك. وهندي امثله بسيطه قوي. نفرض ان حضرتك رب اسره. لو انت مثلا عايز تعلم ولادك انهم يصلوا، لو انت بتصلي وهم بيشوفوك انت ووالدتهم والاقربون بيصلوا، بنسبه كبيره قوي هيطلعوا هم كمان بيصلوا. ليه؟ لأنه هو شافك، حاسس إن أنت عمال تسمع أذان مثلا، بتبتدي تروح على الأذان، فبتبتدي تسمع. الولد يشوف بابا يقول لك ده بابا بيصلي، ده ماما بتصلي، وهكذا، ده الأذان وهكذا. ده يمكن بعد شوية لما تكون أنت قاعد ومكسل كده أو تعبان تلاقي ابنك بيقول لك يا بابا
ندا قوم صلي. هنا انت عملت حاجة أثرت بيها في محيط أسرتك فبدأت، وأسرتك ممكن تأثر وهكذا، ممكن يبقى التأثير بتاعها تصاعدي. دي بالنسبة لي مثلا على سبيل المثال حاجة عادة الصلاة. لو حضرتك مثلا عايز تبتدي تغير في حياتك نفسها، عايز تبتدي تحسن من نفسك، عايز تبتدي تزود من نفسك، عايز تبتدي تتحكم في حياتك، عايز تبتدي تدير حياتك بصورة انت راضي عنها، او تصلح الكون اللي حواليك. بس تصليح الكون برضه هيجي عن طريق نفسك. اول حاجة مثلا تبتدي تفكر فيها عشان تبتدي ان انت تحسن حياتك، لازم الاول تبتدي تحافظ على صحتك. لازم يبقى يعني طيب فكرة انك تحافظ على صحتك ازاي؟ تبتدي تحافظ على صحتك بانك تبتدي ما تسهرش وتنام بدري، او تبتدي تنام بدري وتصحى بدري. لان الحقيقة مفيش نجاح في حياة الانسان واستمرارية لهذا النجاح إذا ما كانش بيحافظ على صحته، إذا ما حافظش على إن هو ينام بدري ويصحى بدري. والحقيقة لو كل الناس شافت كتب الإدارة الحديثة كلها، بلاش العرب، نخلي الأجانب كلهم، الناس اللي بيتكلموا في الإدارة كلهم بيأكدوا كلهم إن عشان تبتدي تدير حياتك وتتحكم في حياتك، تبتدي تنجح وتوصل لمستويات نجاح عالية، لازم تبتدي تنام بدري وتصحى بدري. دي طيب لما تبتدي انت مثلا عايز تغير او عايز تزود دخلك او عايز لازم تبتدي تنام بدري وتبتدي تصحى بدري. لازم تبتدي يومك تبتدي بدري عشان جسمك ياخد راحته وياخد طبيعته. ادي اول عملية اصلاح لنفسك. لو جيت عايز مثلا بتقول الناس مثلا مع فلان وفلان ما عندوش ضمير، انت مش مسؤول عن فلان وفلان اللي ما عندوش ضمير. او انت اعمل شغلك انت بضمير، اعمل انت اللي عليك. لما تعمل انت اللي عليك وتكون متوكل على الله واثق في الله سبحانه وتعالى، ربنا هيوفقك. ولو عندك فكرة انك تغير في شغلك نفسه ايا كان موقعك، لا ان شاء الله تقدر تغير. ليه؟ لان انت بدأت باصلاح نفسك. والحقيقة ده هي عملية اصلاح يعني يمكن لو بصينا لكل الديانات السماوية اللي نزلت، هنلاقي كل الديانات السماوية بدأت انها تحسن النفس البشرية وتتعامل مع النفس البشرية وتصلح النفس البشرية. ويمكن في فترات الازدهار عندنا في الإسلام، لما الناس كانت صالحين أو أصلحوا أنفسهم فسادوا الدنيا. لما بعدوا عن إصلاح أنفسهم بدأت تأخذهم مظاهر الحياة، بدأت تضيع منهم أنفسهم، بدأت تضيع منهم حتى الدنيا اللي هم بيجروا عليها. فالحقيقة أي إصلاح للكون أو حلم إصلاح الكون ده، أنا بقولش ما فيش حد يحلم، بالعكس كل واحد فينا من حقه يحلم، من حقه يحلم إنه يصلح الكون. بس عملية إصلاح الكون دي بتبدأ بإصلاح النفس. أنا عايز أذكر هنا واقعة وأختم بيها الحقيقة. في عام الفيل اللي هو العام الرسول صلى الله عليه وسلم ولد فيه، لما جه أبرهة عشان يهدم الكعبة، وجه بفيل وجه عشان يهد الكعبة. أبرهة لما جه الجنود بتوعه أخدوا الإبل بتاعة عبد المطلب اللي هو جد الرسول صلى الله عليه وسلم، فراح له عبد المطلب. فأبرهة وكان عبد المطلب كبير قريش، فلما راح له عبد المطلب كان فاكره جاي يكلمه إنه يرجع وما يغزوش مكة وإنه ما يهدش البيت والكلام ده كله. فقال له أنت جاي ليه؟ فقال له أنا جاي عشان الإبل. قال له أنت مش جاي تتكلم عشان البيت؟ قال له لا أنا جاي أتكلم عشان الإبل. قال له افتكرت؟ قال له للبيت رب يحميه أما أنا فرب الإبل. فالحقيقة لو كل واحد فينا بدأ بعملية إصلاح نفسه، وممكن يوصل لأي عملية إصلاح هو عايزها، بس الأساس يكون إصلاح النفس. مش الأساس إن الواحد يبتدي يصلح الكون من حواليه ويعيد رسم الكون وينسى إن هو عشان يغير الكون لازم يكون هو اتغير، لازم يكون هو اتغير من جوه، لازم يكون عملية إصلاح. والحقيقة برضه النقطة الأخيرة اللي هختم بيها، لو فرضنا جدلا إن أنت أوتيت السلطة والصلاحيات إنك تصلح الكون، ده فرض يعني. طيب جميل جدا، هل لما الكون يتصلح وانت ما صلحتش نفسك هتبقى انت قادر تعيش في هذا الكون بعد اصلاحه بنفسك الحالية؟ ده سؤال اللي انا عايز اختم بيه. اعتقد لا، انت لو حصل العكس وانت صلحت نفسك هتبتدي تصلح الكون من حواليك، وهتبتدي تبقى متعايش مع نفسك. والدليل الاخير ان كل الناس اللي دايما قاعدة تنقد وتعمل وما بتصلحش من انفسها، في الاخر
لا بتصلح الكون ولا بتصلح نفسها. في حكاية شهيرة جدا، واحد قال أنا هو بيموت قال لهم أنا كان حلم حياتي إني أصلح بلدي وأبقى رئيس، فما بقتش رئيس. فبعد ما بدأت أكبر في السن شوية قلت لا، أنا حلمي إن أصلح المكان اللي أنا شغال فيه أو أبقى رئيس بس ما بقتش رئيس. بعد كده كان حلمي إن بدأ كل ما أكبر بقى حلمي يصغر، فبقى حلمي أصلح أسرتي. قال لهم وأنا على فراش الموت دلوقتي الحاجة الوحيدة اللي كان لازم أصلحها وأغيرها هي نفسي. يمكن لو كنت غيرتها كنت قدرت أغير كل الحاجات اللي أنا كنت بحلم بيها دي. ده اللي أنا كنت عايز أقوله النهاردة. أشوفكم على خير إن شاء الله في حلقات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.